يخابرون عليك جاوب، ذب الحسرة ذبها كريم، اللي بقلبك ذبها، ذبها كريم. ايه اصرخ اصرخ ارتاح، اصرخ اصرخ، ايه ايه ذبها. كريم ذبها حيل، صيح صيح. ايه لك ذبها، مو تصيح، ذبها ذبها بصوت عالي. اخواني جو الفندقي وسخوا توهم طبوا، والقران الكريم شوفوا اكلوا وخلوا اكلهم هنا، باعوا هذا اكلهم شوفوا. شوف يا اخي علاوي لا توسخ هسه، ما يصير. وسخ طالع بس هذا زاد شعري. يا اخي ليش على البارحة كذا تقول فقريات ما يزرع. خلاص شنو الفقريات؟ يا هو يا حبيش تعال انت مو جاي احكيك بس ابو التصوير. لا تشوف الفقريات. اليوم صرف له ورقة، كل ساعة قال صرفت ورقة. صار له 20 يوم، اليوم الا صرف ورقة. اليوم الا صرف وحده. تدري بالكويت شو يسمونه البارحة رسالة ايش تقول لي؟ يقولون هذا نور يلده. يلده؟ يلده يعني فقر. حسين يوميا اذا ما يصرف له 200 بس لا توصل. لا لا 600 600 ايش اسوي؟ شوف شوف غرفتي شلون، غرفتي شلون نظيفة؟ ابو سعود ب 700 فلس حتى مو دينار. ايش قد صارف هسه من جيت؟ ابو ايش؟ ورقة اليوم صرف. يلده وعلي يلده هذا.